اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم مرة أخرى في نهائيات آسيا ومن منطقة السد بالدوحة، هنا على ملعب جاسم بن حمد، الملعب الذي يستضيف نهائيات آسيا للمرة الثانية بنسخة وبعد نسخة 2011، الملعب الذي سبق له استضافة مباريات كبرى منها نهائي السوبر الإيطالي نابولي واليوفي. اليوم المنتخب العربي السوري نسور قاسيون في مواجهة الكونغارو الأسترالي في ثاني الاختبارات بعد الخروج بالتعادل السلبي في المباراة الماضية على هذا الملعب على وجه التحديد ومن أمام المنتخب الأوزبكي. أنظار نسور قاسيون على الأقل في هذه المباراة في الخروج بنقطة واحدة أيسر لما تضيع على المنتخب العربي السوري. فاتت المنتخب الأسترالي، لعبت الكرة في منطقة المنتخب الأسترالي على الجهة اليسار، السقوط بشرة منفذة بمنطقة الجزاء، هذه خطيرة جدا، الكرة خطرة جدا واصلة، إبعاد من دفاع المنتخب السوري في النهاية، مرة قدم في كرة يلعبها بعرض الملعب، هذه خطرة جدا، ومحاولة الأسترالية التقدم والانطلاق للأمام، الفرصة خطيرة ملعوبة عرضية لآسيا من أمام اليابان بهدف مقابل لا شيء. الكرة تلعب والانطلاقة، لكن بعد الكرة للمنتخب السوري عادت بالخطأ. بكل حال بابلو صباغ وكل لاعبي الفريقين ما عدا ذلك، وإن كان منتخب الأسترالي دائما قريب من مرمى. نختتم مباريات اليوم. سوريا التقدم والانطلاقة، الكرة تتمرر، تمريرة اللعبة لوسط الملعب، ميتكالف يلعب كرة لمنطقة يوم لا